حق البكاء أيا عيون إذ غاب عنا المصلحون تشكي السماء رحيلا. حمد خوابك انكسك الدسي نفسه تخرني كسك أو كسانا حمد خوابك انكزباني نفسه بخرني كسك كتاوي نفسه بخرني كسك كإشارتي ندا وبخرني كسك حمد خوابك انسلطة تبري مضى وجرى له الدمع الهتون واليوم نفقد عالما بحرا حوى كل الفنون داع إلى الخيرات لا يثنيه شك أو ظنون شيخ بشوش مشفق ملك النقاء بلام اوانيشك او تاوانيان كردوا هاوار واويلي وناله بو خويا ذليلي لدنيا وقيامت بو او كسيك وادس يشيت خن مسلمان يكبنا حق بكجت. قال تعالى ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما والعياذ بالله. لنا تاوان قوركان لدعاء الشرك هز تاوانك وكو تاواني قتل نهاتوا ألم آية دا كسي مسلمان يبكو جيبنا حق سعيد درة سكنت بأوساط الجفون قد زين الأكوان بالآيات والنور المبين تبكيه روحي كلما قالوا هوى بيد المنون والله يعلم كلما قد كان أو ماذا يكون. لزوال الدنيا أهون على الله هم دنيا لنا وبشيء زور آسان ترى للاي خواهي قورو مهربان من قتل رجل مسلم هم الدنيا تيك بدنيا تناو يكا ونمينت لمشرق وبو مغرب كشتني مسلماني قران ترى للاي خواه كشتني مسلماني. فرموي بيغمبر صلى الله عليه وسلم لو أن أهل السماء وأهل الأرض اشتركوا في دم مؤمن لأكبهم الله في النار. أجر أهل آسمان وأهل الزوي هميان مشتراك بكن وقصيان بكن يك بوي إيمان دارك بكوشن خواي پروردگار هر هميان كات جهنم وبدا مچاو. وإن رحل الدعاة على خطاهم سائرون إن مات فينا عالم ألف سواه سيبعثون ألف سواه سيبعثون ألف سواه سيبعثون.